يسعد أوقاتكم، إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. رح نعمل معكم اليوم طريقة المكدوس. هلا هون قطعت الباذنجان من فوق وبعدها رح أسلقه. هلا هون طبعا صفيته بالطنجرة كله، رح احط صحنين فوق وقت اقلو مشان وقت اللي يغلي الباذنجان ما يطوف لفوق، عشان كله ينسلق مع بعض. وهون مثل ما نكون شايفين استوى تقريبا، خليته يغلي شي نص ساعة. وهلا هون مثل ما يكون شايفين رح اطلع المية السخنة، احط فورا على مي باردة لانه مشان ما يتم عندي يستوي، هيك بوقف مرحلة الاستواء. وهلا هون مثل ما نكون شايفين رح افتحها فتحة بسيطة، شايفين شلون، وبدي اعبيها ملح. هون نظفت الفليفلة، رح انشرها على البلكون. طبعا شطفت البلكون هيك، فتحتها كلها لبين ما تنشف. هون في منهم عم تروح عليهم الشمس، فلذلك رح اقربهم على الشمس حتى تنشف معي بسرعة، ما تطول اكتر. تصير هيك كلهم جاي عليهم الشمس. وهلا هون طبعا شوفوا شلون كله نشف، نشف منيح. بس انا كمان هون مديت خرقة بيضة وقلت يلا خليني كمان انشفه، هيك بيكون احسن يعني. طبعا هون على الخرقة ما عفته تقريبا ساعتين بس. وهون شوفوا منظر الفليفلة كيف صار بعد ما نشفت، تقريبا عفتها 3 ايام ودرتها على الماكينة. وهون حطيت معلقة توم، وهلا كمان رح احط فوقها شوية جوز، وحطيت طبعا هي حسب الرغبة يعني، وحطيت كمان رشة ملح. هيك صاروا مندوساتنا جاهزين تقريبا عفتن 10 ايام. هلا رح نفتح المكدوسات. واو ما شاء الله غير شكل. شوف حطينا هلا الفطور ونبلش. صورنا اول شيء خربوه. شايف؟ ايش قلت اول شيء بدنا نضحي فيك؟ نضحوا فيني، خلوني انا اول شيء ادوق. يلا. ايش قد اصبعي هالمكدوسات، ايش بدنا نسوي؟ اطيب هيك اذا صغار ما اطيب؟ قد اصبعته طلع. شلون؟ ويزون؟ ماذا؟ يزون يا مرضان مسكين اليوم. طيب؟ لا اكل مكدوس. طيب. شلون خلص عجبكم؟ طيب بس ما كثر جوز. كمان بدك جوز؟ هلا بيشوفوا بالفيديو اذا كثر جوز ولا لا. ولهيك بكون انتهى فيديو اليوم. لا تنسونا من like.